المتابعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم فيديو جديد ونهار جديد وبرد جديد، كما تنقولوا الصيف بلا صيف. اليوم غندير معكم واحد الوصفة اللي كتجي زوينة وتتعجب اي واحد. غندير معكم الحوت، ندير معكم بصاره. هادشي هذا هو الطلب ديال مالين الدار. تابعوا الفيديو، المقادير وطريقه التحضير. انا دابا غاسله les gencives ديالي، غاسلاه مزيان مزيان. هاد les gencives ما فيش الشحمه وبنين وزوين، كيعجبني هذا على الحوت كامل، واخا يكون النوع ديال الحوت كيما بغا يكون، واخا تجيبيه حتى 100 درهم، ولكن البنه ديال هذا ما كايناش. بسم الله على بركة الله. دابا ملي غسلته مزيان، انا دايرة الماء ودايره شوية الملحة هنايا. دابا غادي نغسلو، غنحيد له الرويصه ديالو، غادي نعاود ليه الغسيل غير ديك الغسيله اللي درنا ليه. هانتوما كاين اللي كيشوي كاع برويصه ديالو، غير تيتغسل ودار ليه الملحه، ولكن انا ما غاديش ندير داكشي. غادي ندير له الطريقة ديالي انا بوحدي. غادي ندير له التشرموله ديالو كما العادة، وغادي نغسلو مزيان ونحيد له ديك المصيرنات ونحيد له. هو ما فيه شي حاجة اللي، ولكن لا، غنديرو العادة اللي كنديرو. الحوت ضروري تغسل فيه ديك الزفوريه، واخا يكون صغير ولا كبير ضروري تغسل. انا كيعجبني هذا، زوين وبنين، غير هو مرة يكون مرة ما يكونش، ما علاش قليل ال marché، قليل، غالي شي شوية، ولكن ماشي مشكل، ما فيش هو داك الشي ديال الكوليسترول، ما فيش كاع الشحيمات. كنكرطولو هاد الجليدات هادو، كنغسلوه مزيان. غادي نغسلوه، غادي نصاوب التشرموله، وغادي ندير بصاره ديالنا طيب. ايوا حنا درنا معكم الغدا ديالنا، وكل خير في دارو، وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. ايوا اليوم الجو خاسر، كاينه الرعده، الله يستر والله يرحمنا، واخا كاين الغلا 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 الغلا، كلشي غالي. مطيشه 260، الله يهديك. دابا دزت عليها قال لي 260، البارح دايرة 260، داكشي ديال البارح اليوم قالك 1000 فرانك، بقى غير داك الديشي. هانتوما دابا غادي ندير البصاره ديالي طيب، اللي هي هادي مغسوله ومنقيه، هانتوما ما رطبتها ما والو. غسوله مزيان، كنخاف داك يقبل يديروا شي دواء ولا شي حاجة يديروا على البخوش، كنغسلها مزيان. هنا عندي واحد 4 ديال الفصول ديال الثومه، ها هما الملحة على حسب الذوق، الزيت البلدية، عندي هنايا شوية ديال الكمون، شوية البزار، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال القزبور يابس، واحد شوية ديال ضويمات البنه. بسم الله. نحيد هذه عليا كل ريحه. الزيت البلدية والماء طايب، راني درت الماء يطيب، انا كندير لها الماء طايب، ما كتكمل حتى ليا 10 دقائق حتى كتذوب، وكنطحنها بال Moulinex، كتجي واحد البصاره ما نعاود ليكمش. دابا هادي الشرموله ديال الحوت راني غاسلاه، راني تنصفيه، مازال عاد غادي نزيد نغسلو فيه. ندوز الشرموله معاكم. عندي هنايا الثومه، واحد الراس ديال الثومه، عندي الكمون، قزبور يابس، فلفله سودانيه حاره، والطبزيره ديال الحوت، وشوية القزبر معدنوس. غندقهم الثومه في المهراز، غندير ديك الشرموله عادية والحامض. وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. دابا غادي نزيد الحامض، نزيد واحد المعلقة صغيرة ديال la moutarde، كتجي حتى هي زوينه. غير واحد المعلقة صغيره. نحمض شوية من الحامض. غادي نحيد هاد العظيمات باش هذه الشرموله ديالي اللي حضرت معاكم. هاد la moutarde كتعطيهم واحد الحموضة زوينة. نزيد واحد المعلقة ديال الخل، خلي كان خل تفاح ولا خل حامض. الحوت ديالي ها هو مغسول وستقطرتو هنايا بالشبكه. غادي ندير شوية الماء باش نروي هذا. ندير واحد شوية ديال الزيت البلدية. نزيد واحد شوية ديال الفلفله حمراء. جوج قطرات ديال الزيت باش نكثروا منها، غير واحد شوية باش نحل هاد الشرموله ديالي. وغادي نشرب الحوتات. دابا غادي نهز بحال هكا ونعمرهم هكا. غادي نبقى نستمر حتى نسالي ان شاء الله. ولكن في القلي كيجيو يا سلام. القلي كندير غير شوية الزيت وترشهم كاملين بشوية الطحين، وكنعمر المقله ديالي ونخليها نقص ليها البوطه حتى كتشحر ليا على حقهم وطريقه. ما كيشدوش وقت في الطياب. وهادشي اللي كاين. متابعين ديال العزاز، كما تتشاهدوا البصاره ديالنا هي طيبناها، الحوت ديالنا هو طيبناه اللي هو هذا، قليناه في الزيت، ولكن الزيت ماشي زيت، درناه في واحد اللاطه كبيرة ونقصنا عليه البوطه، الزيت بحال الا غير دهناه. والبصاره ديالنا هي هذه، هي طابت. دابا غادي نكب. نتوما موالين الخير، كل خير في دارو. غير اليوم بارد الحال شوية، داكشي باش طاحت لنا البصاره والزيت البلدية كذلك. وهنايا الحار، اللي بغى الحار كيديرو، اللي ما بغاش ما يديروش. كاين حنا كلشي كيبغي الحار. غادي ندور واحد شوية كيما هكا. خلاص اللي بغى يزيد راه كيزيد. والزيت البلدية هي كلشي. كل واش كيدير لها، واخا كنطيبو فيها ملي كياكلوها تيبقاو يزيدو. وهذا هو الغدا ديالنا، غدا بسيط ما فيه والو كما العاده. وشكرا لكم داخل المغرب وخارج ارض الوطن. نشاركو معاكم داكشي اللي درنا، داكشي اللي قسم الله، ماشي شي حاجه اللي هي غريبه عليكم، وماشي نديرو شي حاجه اللي ما عرفتوش، ولكن كل خير في دارو. شاركنا معكم الشقه ديالنا والروتين ديالنا، وهذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى يعجبكم ونكونوا شويه خفاف على قلوبكم. شكرا لكم ومع السلامه. Les j'aime وال partage، هادشي اللي غنطلب منكم. قناه سميشه ام وديع، اللي ما عارفش يدخل.